حذر المتحدث باسم القوات المسلحة التابعة للحوثيين العميد يحيى السريع التحالف العربي بقيادة السعودية من القيام بأي عملية لتحرير السفينة الإماراتية المحتجزة في ميناء الحديدة اليمني. وقال في مؤتمر صحفي: نحذر التحالف العدوان من أي حماقة يقوم بها ضد سفينة الشحن العسكرية الإماراتية، والتي يتواجد بداخلها طاقم السفينة من جنسيات دولية مختلفة، والتي تم الاستيلاء عليها، وهي تمارس عدوانا صارخا ضد الشعب اليمني. وأضاف: لأول مرة نجحت القوات البحرية في تنفيذ عملية عسكرية نوعية استهدفت سفينة شحن عسكرية أثناء قيامها بأنشطة عدائية في عرض البحر. وتابع قوله: منذ أسابيع وهذه السفينة الإماراتية خاضعة للرقابة من قبل قواتنا، وقد نفذت أعمالا عدائية عدة ومارست أنشطة معادية في المياه الإقليمية اليمنية. وقال أيضا: خلال الأسابيع الماضية كانت قواتنا تراقب السفينة وهي تتولى نقل كميات مختلفة من الأسلحة التي تستخدم في استهداف الشعب اليمني. وأشار سريع إلى أن القوات البحرية وفي إطار مهامها الدفاعية عن المياه الإقليمية اليمنية كانت ولا تزال ترصد جميع الأنشطة العدائية للسفن الحربية التابعة للعدوان. وكان التحالف العربي بقيادة السعودية أعلن أن ميليشيا الحوثي اختطف سفينة الشحن روابي قابلة من ميناء الحديدة، لافتا إلى أن السفينة المختطفة ترفع علم دولة الإمارات. واعتبر أن عملية القرصنة الحوثية على سفينة الشحن المختطفة قابلة الحديد تمثل تهديدا حقيقيا لخطر ميليشيا الحوثي على الملاحة البحرية في باب المندوب، مضيفا أن سفينة الشحن تحمل معدات خاصة لتشغيل المستشفى السعودي الميداني في جزيرة سقطرى.